Les crêpes مالحين وزيد pané من الفوق، بنه على بنه هاد la recette. تبعوني. نبداو بالعجينه تاع الكريب. نغربل الفرينة والمقادير غادي تلقاوهم كاملين تحت la vidéo. ندير الملح، رشه سكر تحمرهم، الفلفل الكحل، ونسموهم بالاعشاب اللي يعجبوكم. انا درت les herbes de Provence. خلطوا كلشي وزيدوا الزيت باش العجينة تجيكم lisse من الضربة الاولى، وبلا ما تستعملوا ال mixeur وبلا ما تصفوها. زيدوا لها سوائل غير بشويه، وكي يولي قوامها داير كي تاع المسكوتشو تماك حطوا الكمية تاع الحليب اللي بقات، خلوها تريح. ودركم نفوتوا la farce. نحط شوية زيت في المقله وندبل حبه بصل مرابيه، وغير تتحمر شوية نزيد الكفتة ونتبلها بالثوم والفلفل الكحل، وندي un sachet من جومبو ميكس بقار بالتوابل والاعشاب باش يمدلي بنه شابه la farce نتاعي. نخلي الكفتة يدخلها طياب ونقطع شوية champignons، كل واحد وما عنده، اللي بغى يدير frais واللي بغى يدير تاع القوابس مكاش problème. نحطه يطيب مع الكفتة، وكي توجد la farce نطفي عليها ونزيد شوية زيتون اختياري ولا درتو ما تكتروش، ورشه مليحة نتاع معدنوس. ودرك نوجدو une sauce de fromage، نبغيها انا خير من البيشاميل. نحط فيها طرف fromage، un jaune d'œuf، كاس حليب، شوية مايزينا، ونتبل بالملح والفلفل الكحل، وحرزوا رواحكم مع الملح. نحركها فوق النار حتى تعقد ونخليها à part، ونفوت la sauce tomate واللي هي بزاف simple، فيها برك طوماطيس مرحيه، توم، ملح، فلفل كحل وشوية زيت. نديرها طيبو. entre-temps طيبو les crêpes نتاوعنا كيما كاع تعرفوا طيبوهم. اهم حاجة المقله ما تكونش تلصق. وكي نكمل نبدا تعمار نتاع الكريب. نطلص طبقه رقيقه نتاع la sauce tomate على وجه حبه الكريب، نحط la farce، شوية crème de fromage ورشه fromage مرابي من النوع اللي تبغوه. نلوي حبه الكريب على la farce ونكمل بهذا الموديل كاع الحبات اللي بقاو. هاد les crêpes ومن بعد ما تبانيوهم تقدروا ديروهم مقليين ولا في الكوشة، في زوج يجوا بنان. بصح بيناتنا انا نبغي بزاف الحوايج المقليين، بصح باش نخفف شوية الحالة بانيتهم في البيض و la chapelure وحطيتهم في سني مدهون بشوية زيت ودرتهم يتقرمشوا في four سخون مده 10 دقائق، ومن بعد طلوا لي على البنه، يا سلام يا سلام. ونهار تبغوا تتقلشوا شوية ديروهم. À la prochaine.